بالك، ممكن الليلة دي تكون آخر ليلة لك في الدنيا. خلي بالك يا صاحبي، والله العظيم ما تضمن، ربما تكون الليلة دي آخر ليلة لك، ومراتك اللي بتصحيك كل يوم ممكن الصبح الملكين اللي في القبر هم اللي يصحوك. ايه اللي جابني هنا؟ ايه اللي دخلني التربة دي؟ ده انا لسه ما صبتش الرابع وما جوزتش العيال. انت عارف الكلام ده اهو موجود في القرآن، اللي انا بقوله ده اهو الكلام البلدي ده اهو موجود في القرآن. عارف فين؟ في سورة قاف. لما يخش القبر مش عارف ايه اللي حصل له، ايه اللي جابني هنا؟ قال الله عز وجل: فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. ظهرت له الحقائق. مش عايز اطلع عن الموضوع، سيبك. النبي بيقول ايه؟ رجل يخلصه الله من النار على الصراط. عارف الصراط ولا انت مكبر دماغك؟ ايه الصراط؟ قال الحبيب: الصراط ضحط مذلة تزل عليه الأقدام. ما تقول لنا الصراط يعني ايه على السريع؟ الصراط مضروب على متن جهنم، يعني اللي رجله هتزلف يابا ابا الحاج، اللي رجله هتزلف هينزل في جهنم. طب الصراط ده عامل ايه؟ أدق من الشعرة. يعني ايه أدق؟ أرفع من الشعرة وأحمى من السيف. فكرت في الصراط، وربنا قال في سورة مريم: وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. ما تخافش، ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. إن كنت من أهل التقوى والإيمان سينجيك الواحد الديان. يا راجل وحد الله، اسمع. هو الصراط ده هنشى عليه، يعني لو وجعت هنزل في جهنم. اسمع، أحمى من السيف وأرفع من الشعرة وعليه كلاليب. كلاليب يعني ايه كلاليب؟ كلاليب على الصراط كلوب الصلاه تجيبك من لحمك. عارفه اللي ما بصليش، عارفه تارك الصلاه بامر الله. بلاش الكلام الجانبي ده بقى، يا اما نقعد. بلاش الكلام ده. كلاليب على الصراط كلوب الصلاه، عارفه اللي ما بصليش، وكلوب الزكاه منع الزكاه. واحد من سنتين بيسالني في مدينه السنبلاوين، ما توحد الله، بيقول لي انا معايا مليون جنيه يا مولانا، عليهم زكاه كام؟ المليون عليهم كام يا رجال؟ 25,000. مش 1000 عليه 25 جنيه، يبقى المليون عليهم 25,000 زكاه لله، 2.5%. فلما قلت له عليهم 25,000 قال لي ان شاء الله ما طلعوا. والتاني اللي قال لك ادفع 40,000 عشان اروح مكة وابوس حجر، يبقى انا راجل اهدى. خدت بالك؟ هخلص هحفظ. طيب، وفي كلوب للرحم. بقالك كم سنة ما زرتش اختك، والنبي صلى الله عليه وسلم يقول والحديث ضعيف أن قاطع الرحم لا يدخل الجنة وإن مات بملابس الإحرام في جوف الكعبة. وكفى أن الله جل وعلا يقول للرحم أما ترضين أن أصل من وصلك وأن أقطع من قطعك؟ قالت بلى. قال فذلك لك. لأن ربنا اسمه الرحمن الرحيم. يبقى في كلاليب على الصراط. الراجل ده هو اسمع واحد الله مشى على الصراط ينكفئ مرة ويقوم مرة. ليه؟ هو كان بيقول لا إله إلا الله على الناشف كده، كان بيصلي على النبي على الناشف كده، كان بوحد الله على الناشف وما بيخشش مساجد. فينكفئ مرة، اسمع، وتلفعه النار مرة، وشه يسود من النار. فإذا ما نجاه الله من الصراط التفت إلى النار من خلفه وقال تبارك الذي نجاني منك، وهو آخر رجل يدخل الجنة.
تتنه، لا اقف معايا هنا بقى. يقوم ربك يعمل ايه؟ يا سلام على ربك الكريم، يروح عامل له شجرة ساقها من ذهب، ليس كشجر الدنيا. اوعى تفكر التفاح اللي في الجنة زي التفاح المفعص اللي انت بتاكله. وأتوا به متشابها، هو في الجنة شكله بس انما الطعم مختلف. اسمع كده ووحد الله، ربنا يرفع له شجرة للرجل اللي عدى من الصراط ده ساقها من ذهب، فالعبد يقول يا رب قربني من هذه الشجرة. ليه؟ قال لأأكل من ثمارها وأشرب من مائها وأستظل بظلها. فربنا يقول له أنا هقربك بس على شرط. قال له خير يا رب. قال له تعاهدني ألا تسألني غيرها. أنا هقربك بس ما عندش تطلب مني طلبات، ده آخر حاجة. فيقربه الله منها ليستظل بظلها ويشرب من مائها، فيرفع الله شجرة أحسن من الأولى. فيقول العبد اللئيم لربه الكريم يا رب قربني من هذه الشجرة. فيقول الرب للعبد عبدي ألا تعاهدني ألا تسألني غيرها؟ انت مش مديني كلمة وعهدتني ان انت مش هتسألني غيرها. قال يا رب هذه ما كنتش هسألك غيرها، بس انت جربني بس وسيبني. اسمع، فربنا يجربه عند التاني، يقوم ربك يرفع شجرة تالته أحسن من الأوليين على باب الجنة. ايه الاختبار ده؟ ربك كريم، ربك كريم، لكن العبد لئيم، العبد لئيم طماع. خلي بالك، فالعبد يقول يا رب قربني من هذه الشجرة. فيقول الرب يا ابن آدم ألم تعاهدني ألا تسألني غيرها؟ فيقول وعزتك وجلالك لا أسألك غيرها. اللهم ارزقنا الجنة يا رب العالمين. خلي بالك، فالشجرة الثالثة على باب الجنة وباب الجنة موارد. فلما ربنا يقربه، اسمع النبي بيقول ايه؟ وربه يعزره. ربنا عزره سيدنا النبي. فلما يقربوا على الشجرة الثالثة فيروح في الجنة من جوه فيرى ما لا صبر له عليه، فيقول يا رب ادخلني الجنة. دخلني جوه بقى. قاعد يلف ودور عشان يخش جنة. عارف ربنا يقول له ايه لما قال له ادخلني الجنة؟ فقال الرب للعبد عبدي ما الذي يرضيك مني؟ ما الذي يرضيك مني؟ ورضوان من الله أكبر. عارف يعني رضوان من الله أكبر؟ ليس نعيم الجنة في حورها ولا في أنهارها ولا في لبنها ولا في عسلها ولا في خمرها، إنما نعيم الجنة الحقيقي هو النظر لوجه ربها، إن أنت تشوف ربك. اللهم ارزقنا اللذة والنظر إلى وجهك يا رب العالمين. لما يكشف ربك الحجاب بقى، خلي بالك ده موضوع كبير مش عايز أتكلم فيه. عايز أقول لك على هذا الرجل ربنا بيقول له ما الذي يرضيك مني؟ إيه اللي يرضيك؟ أما ترضى أن تكون لك الدنيا ومثلها معا؟ فسرها مش واخدين بالنا برضه. ربنا بيقول له أديك مساحة في الجنة ونصيب في الجنة قد الدنيا مرتين. الدنيا شوف الدنيا فيها كم دولة، شوف الدولة فيها كم محافظة، شوف المحافظة فيها كم مركز، شوف المركز في كم قرية، شوف القرية فيها كم عزبة، شوف بلدك فيها كم شارع وكم بيت وكم إيراد وكم فدان. كل هذا من نعيم الواحد الديان. تديني الدنيا ومثلها معا. فقال العبد أتهزأ بي وأنت رب العالمين؟ فضحك ابن مسعود
قيل له مما تضحك يا ابن مسعود؟ قال أضحك من ضحك رسول الله. فلما ضحك رسول الله سألته مما تضحك يا رسول الله؟ قال أضحك من ضحك رب العزة. ربنا بيضحك العبد، ربنا يضحك، ربنا يعجب، ربنا يغضب، لكن ما تقولش ازاي. ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. فيقول الله عز وجل أما ترضى أن يكون لك الدنيا ومثلها معا؟ فيقول العبد يا رب أتهزأ بي وأنت رب العالمين؟ فيقول الرب لا أهزأ بك ولكني على ما أشاء قادر. الله قادر على كل شيء. روى الإمام مسلم في صحيحه من حديث المغيرة بن شعبة أن موسى بن عمران قال يا رب ما أدنى أهل الجنة منزلة. سيدنا موسى بقى اللي بيسأل، دي حديث ثاني. قال له يا رب إيه أدنى أهل الجنة منزلة؟ قال له يا موسى ذاك رجل يجيء. فربنا يقول له إيه؟ هخلص اهو، الحديث مرتبط ببعضه لازم اخلصه. مش عايز غمز بقى ولمز، بلاش غمز، اسمع. موسى عليه السلام يسأل رب، بيقول له ايه أدنى أهل الجنة منزلة؟ قال رجل يجيء. فربنا يقول له روح خش الجنة، ادخل الجنة. فيقول يا رب لقد نزل الناس منازلهم وأخذوا أخذاتهم، كل واحد خد مكانه ما عادش ليه مكان. فربنا يقول له ايه؟ اسمع، أما ترضى أن يكون لك مثل ملك ملك من ملوك الدنيا؟ دوكها ربنا قال له أما ترضى أن تكون لك الدنيا؟ ده ربنا بيقول له ترضى أن أنا اديك ملك زي ملك السعودية ولا ملك الإمارات ولا ملك الأردن وأنت لا تعلم ملك الملوك؟ فلا يعلم ملك الملوك إلا الملك الحق. والملك الحق مين؟ الله. فتعالى الله الملك الحق. لازمتها ايه الحق؟ ربنا قال اصل هيجي ملوك في الدنيا، الملك حسين والملك عبد الله والملك عبد العزيز، كل دول رايحين فين؟ قال كل دول الى فناء، اما الملك الحق هو الذي يتفرد بالبقاء. أما ترضى أن يكون لك مثل ملك من ملوك الدنيا؟ قال رضيت يا رب. قال لك ذلك ومثله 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 ومثله. فقال العبد في الخامسة رضيت يا رب. فقال الله عز وجل ولك ما اشتهت نفسك ولذت عينك. نسأل الله سبحانه أن يجعل فقيدنا من أهل الجنة، وأن يسقيه من يد الحبيب محمد شربة هنيئة مريئة لا يظمأ بعدها أبدا. اللهم اجعل هذه الليلة أسعد الليالي عليه يا رب العالمين. اللهم لقنه حجته، يمن كتابه ويسر حسابه يا رب العالمين. اللهم بلغ الأمة الإسلامية رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان وبارك لنا فيه، إنك على ما تشاء قدير وبالإجابة جدير، وأنت نعم المولى ونعم النصير. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.